سلام البنات، مرحبا بكم في قناة طبخ وتدابير ريمونة. اليوم خيرت لكم ماكلة سهلة بنينة، وزيد على هذا ما تاخذلناش كامل الوقت بزاف. رانا على بالنا بلي نهار اللي يكون عندنا عرس ولا تكون عندنا عرضة ولا نجوزو la plupart كامل تاع الوقت تاعنا غير في doucher و maquiller وروحي الحفافه، مشطي شعرك وكلش. donc ما نتلهاوش شوية بالفطور، واذا تلهينا بالفطور ما نتلهاوش برواحتينا. alors اليوم خيرت لكم حاجة والله غير بنينه تسكتي بها فم راجلك منها، و la deuxième des choses انتي تاني genre l'essentiel. bon ما نطولش عليكم. هنا كيما راكم تشوفوا درت الزيت، قطعت البطاطا ما رقيقه بزاف ما خشينه بزاف، ونديرها هاي ليك نزيدها، ومن بعد تيك نملح كامل فوق la surface تاعي، mais ما تكتروش بزاف الملح parce que رانا رايحين نديرو الثوم والكمون، وعلى بالنا بلي الكمون كي يتلاقى مع الثوم وكلش يطلق الاملاح تاوعو. هاي ليك راني درت الكمون تاني فوق la surface، ومن بعد ندير شوية زعفران. اللي ما حبتش دير زعفران دير الكركم، mais انا ما نحبش بزاف البنه تاع الكركم ما نكذبش عليكم، donc j'ai préféré ندير الزعفران. mais الكركم في حاجة تاع alimentaire هو اللي خير من ال colorant هدايا. bon هنايا زوج سنينات توم يكونوا كبار. انا البطاطا درت قيس 4 حبات moyennes، ماشي كبار بزاف، جايين شوية رايحين صغار، بصح نتوما ديروا على حسب عدد افراد العائلة. donc كيما تزيد البطاطا automatiquement زيدوا في سنينات تاع الثوم. اذا خدمتوا ببطاطا بزاف ديروا 4 سنينات ثوم ولا au moins تبان البنه. كيما قلت لكم هاد الماكلة والله 7 دقائق تغلقوا عليها الكوكوطه، تعاودوا تحلوا تصيبوا البطاطا طايبت لكم الزبدة. en plus de ça البنه ولا غير fort، خير من هذيك بطاطا جواز بالمرقه الحمراء اللي نعرفوها وكلش، هذه mille fois خير. انا هنا كان عندي الدجاج، نتوما ماشي شرط نقولها ونعاودها، ماشي شرط ديروا ou bien دجاج ou bien لحم، واش عليه. انا هنا كان عندي ما حبيتش نرميه، زدتو هكذا من الفوق، بصح هي بلا دجاج تجي بنينه parce que البطاطا تطلق لنا هذاك النشا تاعها يسمى تقلنا المريقه، plus الثوم والكمون، راكو على بالكم البنه شحال هايلة. هاي ليكم بعد تيك انايا هنايا نمرق بكاس. نتوما ديروا ou bien كاس ما، ولا كان عندكم المرقه تاع الدجاج ولا مرقوا بها. donc la quantité تاع البطاطا انا درت لها كاس ما، ما تخافوا ما والو، تنشف هي l'essentiel، ما تجيش ممرقه بزاف. هاد الطبق ما يجيش ممرق، mais بصح دوك نتوما اذا درتو بزاف بطاطا ديروا 2 كيسان ما. كيما قلت لكم انا خدمت ب4 حبات بطاطا، راني درت لهم كاس ما ونغلق عليها. d'ailleurs انايا نسيتها، خليتها 10 دقائق، هي 7 دقائق الطيب. هاي ليك غلقت عليها، تخلوها 7 minutes ومن بعد تحلوا عليها الكوكوطه، وساعة على ساعة هزهزوها pendant هادوك، هزوا الكوكوطه باش تعرفوا est-ce que تحسوها تبوجي. هاي ليك هنايا بعد ما وجدت لي، شوفوا normalement l'image برك راهي تهضر، شوفوا ديك المريقه كيفاش جات ثقيلة. وما نحكي لكم على هذيك البطاطا، اختي داقتها قالت لي شوفي غدوه دبري راسك، غدوه عاوديها لنا. قالت لي وشنو ديري quantité كبيرة. هاي ليك en plus شفتوا البطاطا قطعتها طابت زبدة هايلة، والبنه والله العظيم elle est magnifique. هاي ليك هنا نكونوا لحقنا la fin تاع la vidéo. نتمنى الطبق تاع اليوم يكون عجبكم، ونتمنى تجربوه وتردوا لي بالخبر في les commentaires، وما تنساوش ديروا لي j'aime bien sûr اذا عجبكم، ولا ما عجبكمش واش عليه j'aime pas l'essentiel. ما تنساوش تاني تابونيو في la chaîne YouTube تاعي وتفعلوا الجرس هكذا باش كل ما نحط فيديو كيما موالفه نقول لكم تطلع لكم الفوقه في les notifications. donc ما بقى لي غير نقول لكم بارطاجيو la vidéo le maximum possible باش la communauté تاعنا تزيد، وتهلاو في روحتكم بزاف بزاف، والى فيديو لاحق ان شاء الله. bye bye، سلام.